ميحانة ميحانة، غاب شمسنا الحلو ما جانا، غاب شمسنا الحلو ما جانا. حيك حيك بابا حيك، الف رحمة على ابيك. واليوم اغسلك غسل وقبر البيبيتي اطلعك ملص. صدق تحكي؟ هو ياهل يجي ويتحداني؟ استاذ خالد، انت بعدك ما تعرفني، بعدك ما تعرفني استاذ خالد. انا يلعبون 4 ضدي افوز عليهم. عدك بحيلك، اول فر هذا. ايه اول فر، اول فر، ومستعد انطيك طرح 100 نقطة. صغير يقعد القزم كأنك هبياض. هلا هلا بيها ربطة 42 وراح تربط بالجفتة. يا جفتة. هاي علي من جفته؟ عليك، لان انت دائما تتنمر علي. انا اتنمر عليك لو انت حضرة جنابك حاط الموظفين بالدوام وتتنمر عليهم. هذا الحكي ما مقبول، مو قلت لك انت لا تشاقى بالشقه اللفظي؟ انا ما مشاقه وياك، انت جاي تشاقه وتقول 4 ما يفوزون ضدي. وازيدك من الشعر بيت، انا فايز على اللي مكتشف الدومنه. سعر يقعد القزم كأنك هبياض. انا افتخر انا قزم، وقبر البيبيتي الاطوال كلهم يدنقون ويسلمون علي احتراما وتقديرا. لا احتراما ولا تقديرا، هاي لين انت قزم والناس طوال فالدنق قالت تقدر اسلم عليك، كاسر ظهورتهم. إيه، لا تكثرن الضحك فتذهب هيبتك، ولا تمازح فيستخف بك. لا تسأل الكاذب لماذا كذب، لأنه حتما سيجيبك بكذبة أخرى. الناس صنفان، أما أخ لك في الدين أو نظير لك في الخلق. أشتم ريحة صاي ميت. يعني دوشة الكتل بيدك؟ أنتم ليش ما تستحون وتظلون كلاوتشية؟ هم أستاذ حيدر وهم أستاذ خالد، ادفعوا الحساب اللي عليكم لا أسويكم دومنا. ميحانة ميحانة، غاب شمسنا الحلو ما جانا، غاب شمسنا الحلو ما جانا. حيك حيك بابا حيك.